اللهم لك الحمد ولك الشكر يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا هدايا كلها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا هدايا كلها يا رب العالمين. اللهم انك عفو
وعذاب الآخرة اللهم سلم خير ما سألت إن ابن الحكومة صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك من شر أستاذ النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا ورفعنا بسلامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله تعالى وسلم على خير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين حاجك எல்லாம் அடிபட்டு போய் சொல்லிங்க அது நேரா பாத்துக்கிங்க பாத்தீங்களா அந்த ஒரு மினாரம் மாதிரி இருக்கு பாத்தீங்களா அந்த இடத்துல ஆதம் அலைஹிஸ்ஸலாம் அவ்வாலிஸ்